مصر لن تسقط ان شاء الله. ومش احنا بس، احنا على رأس، مش هنسيبها تسقط باذن الله. لكن احنا محتاجين لكل الشعب المصري العظيم ده اللي هو مستنينا ان احنا نظبط كل حاجه، مش كده ولا ايه يا سياده الفريق سامي؟ طبعا. فاحنا ان شاء الله مش احنا يعني كقوات مسلحه، احنا والشعب، كل الشعب لازم يتكاتف. احنا يعني صابرين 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 عشان مصر يعني ما يتقالش عليها انها، شايفين اللي حوالينا، الصورة تظل حلوة. شايفين حضراتكم اللي حوالينا، عايزيننا نبقى كده؟ ما هو من الاول كان ممكن نبقى كده، ومفيش حد قال اضرب واحنا قلنا لا، مفيش كلام زي ده. وانا بخيل لربنا عشان اقول حاجه تانية، انا راجل صادق وهفضل صادق ومقاتل. 40 سنه بقاتل، اكتر من 40 بقاتل وهقاتل. هقاتل اولا عشان مين؟ عشان ربنا وعشان مصر، مش عشان حاجه تانية.